اهلا، صباح الخير. كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نجيو نفطروا. انا لبست عليا وغادي نتحركوا ان شاء الله. l'hostel هو هذا، كيكونوا البلايص هكا. هذا تقريبا ارخص واحد اللي لقيت هنا في برشلونه، لانه الاثمنه في الصيف كيكونوا غاليين بزاف، تقدروش تخيلوا الاثمنه، 150، 200 النهار. كاين البانيو. نشوف واحد البلاصة دايرة باش غادي نمشي نفطر فيها. ايوا هادشي هو اللي كاين. قهوة عندها واحد الشكل زوين. انا في الكرامبيه. عرفتوا شنو؟ صباح واحد الصهد اليوم، وعامل قهوة سميتها الزور كافيه. ايوا واش كاع متجيو متقلين بهم هنايا، فين ما درتو كاينين الحوايج كيتباعوا، راه ما يمكنش، الصبابط كلشي اي حاجة. ايوا صداع في برشلونه، هذا راه مدينة لا تنام. هنايا جالسين كيصلحوا. شحال ديال الناس، شحال ديال ال touristes، راه الدنيا هنا راه ما كتخواش. ولكن باش عجبوني انا، عرفتوا ما تخيلوش، البارح ما كانش معايا الكاميرا وما كنت صورت لكم. احسن حاجة لاحظت هنا في برشلونه انهم بالليل ملي كيساليو هكا restaurants كيسدوا، القهاوي كيسدوا، الناس كيمشيو بحالهم، عرفتي كيجيبوا الكاميوات عامرين بالماء وكيبداو يغسلوا التروطوارات، كيغسلوهم بحال شفتوهم بعينيكم. عرفتي راه ما يمكنش، والله ما يمكن. هانتوما هادشي هذا كيغسلوه هنا، هادشي كامل هادشي. والحاجة اللي لاحظت عاود، المتشردين اللي كينعسوا في الزناق كاينين بزاف، كاينين الناس بزاف كينعسوا في الزنقة. انا نوريكم واحد الواحد راه مرون اليوم هنايا، غادي يعطيني شي تصرفيق. ها شو ها القهوة اللي قلت لكم انا جبتكم ليها، كاينه هنايا. خديت هنا براونيز وعصير. صحة والراحة، bon appétit. المهم انا فطرت، ها خرجوا نكملوا المساريه ديالتنا. عرفتي الجو عندهم غزال، واخا هكاك، واخا الشميشه حارة شوية، ولكن كاين داك الغربي غزال فني، ونشوفوا الدنيا كي دايرة. السيدة اللي خدامه في هاد البار طاليانيه من سردينيا، وهي تقول لي خليتي الطاليان ما مشيتيش للجنوب وجيتي لبرشلونة. ايوا مرة اخرى ان شاء الله ونمشيو حتى لسردينيا، علاش لا. شوف الدنيا. عرفتي شنو باغا نمشي؟ باغا نمشي لكازا باتلو، هي اللي غادي نشوف لها العنوان دابا وغادي نتحرك ليها، اصلا راهي قريبه. ديت فيها l'hostel بلاتسا كاتالونيا، قريبه لكلشي. هذه غران فيا، هنا كتلقاو كاع المحلات ديال الماركات، اي حاجة بغيتو تشريوها. ها انتم فاش كتوصلوا لهاد غونيسونس اوتيل، من هنايا كاينه كازا باتلو. ها انتم اللي جا لهنايا يعقل على هاد البلاصة، اصلا بالتليفون كاع ما غادي تودروا. ها انتم هنا راه عندهم قهاوي وريستورانتي في كل بلاصة، ما عندكمش مشكل. ها هو هذا تيطلب، صراحة سير، انا راه خاص لي يعطيني سير. المهم باش نقول لكم هنايا فاش تجيو، المهم فاش تجيو لهنا حضيو ريوسكم، المدن الكبار حضيو ريوسكم من الشفرة، لانه تقدروا تضيعوا البسطام ديالكم ولا التليفون ولا شي حاجة ولا الوراق ديالكم، الله يحفظ، في اي لحظة، خصوصا في المترو ملي كتبقاو تطلعوا وتنزلوا راه كاين بزاف الخطر تما. لانه ناس نيت وصاوني على هاد القضية هنايا، قال لي فاش تمشي، فاش تكوني هكا في المترو ولا تكوني في الطوبيس ولا شي حاجة، حضي وردي البال. ايوا بغيت نقول لكم هاد المعلومة باش ديروا حتى نتوما بحساب هاد القضية هنايا فاش تجيو ان شاء الله لبرشلونة. المهم ها نتوما الا كنتو كتقلبوا على شي بلاصة فين تاكلوا la paella، كاين هاد ال restaurant هذا طابا طابا. دايرين بايلا ب 19 اورو و 90. حنا البارح في واحد ristorante كنا خلصناها 23 اورو، فرق كبير، ونفس هذيك اللي كاينه تما. المهم ها هو قريب لكازا باتلو. انا غنشارك معكم العناوين اللي يقدروا ينفعوكم شويه. مرحبا بكم من كازا باتلو اللي تصمات على يد غاودي، المهندس المعماري اللي تقريبا صمم برشلونة كامله، ما خلاش شي بلاصة ما كايناش البصمة ديالته فيها. هادوك les autobus turistici، اللي turistici اللي كتخلصوا فيهم وكيدوروا بكم برشلونة كامله، وعندهم tappe وكل بلاصة كيحبسوا فيها نص ساعه، ساعه، كيعاودوا يجيو يهزوك ويديوك بلاصة اخرى. انا ما شديتوش، انا من الاحسن نتمشى على رجليا. ها نتوما البلاصة هي هذه، وتما الا بغيتو تدخلوا راه كتخلصوا ضروري. كاينين عرام ديال الناس دايرين الصف باش يدخلوا يتصوروا ويشوفوا شنو كاين لداخل. هنا كتلقى كاع الجنسيات ديال الناس. المهم هادو اللي من مورايا جايبهم يمكن شي agenzia di viaggi، وكيوريهم البلايص اللي كاينين. ما عرفتش غندوز من هنا، دايزه. المهم الا بغيتو تاكلوا راه كاينه ماكدو هنايا قريبه، الا بغيتو تشربوا فيها هكا شي حاجة ولا ترتاحوا شوية راه كاينه ماكدو هنا قريب. يلا خليونا نقطعوا دابا. ها هو الخضر شاع. كازا باتلو هي هذه اللي كتشوفوا هنا. شو الشكل كي داير، شو البالكونات كيفاش مصوبين. هاد الدار هادي كترجع للملكيه ديال باتلو، وبالمساعده ديال غاودي داروا هاد الدار هادي. هذا التصميم هكا، فيها دوك البالكونات هكا، فيها بزاف ديال les appartamenti، وتعطات السمية على حسب الكنية ديال المالك ديال هاد الدار هادي. هانتوما ال facciata ولا الواجهة ديالتها راه مديوره بالقطع ديال الدجاج اللي هما ملونين بالازرق والصفر والخضر، والشكل بحال هكا. وثمن الدخول تقريبا شي 20 اورو، وخاصكم ديروا الحجز قبل بالتليفون، حيت هنا ما كيبيعوش biglietti. كتجي كتوريهم biglietto في التليفون وكتدخل، وعندك الوقت معاش غادي تدخل. المهم انا جيت لسيفورا، جربت عندهم مكياج شوية، قدينا عاوتاني شوية مكياج، رشينا شوية الريحة واخا ما شريتش. المهم عندهم داكشي غزال. نوريكم البنات واحد ال gloss، هذا واعر، هذا خطير. هذا ال gloss هذا من فوق العكر كيجي واعر، اللي قدرات تشري تاخذه على حسابي. هذا اللون هذا واعر. عندهم هادو ديال ديور، عرام العيبات اللي كاينين. المهم نمشيو نتحركوا دابا، بدا كيجيني الجوع، باش نشوفوا شي بلايصه نقدروا ناكلوا فيها شي حاجة بنينه وزوينه بحالكم. المهم انا جيت لهذاك ال ristorante تابا تابا اللي قلت لكم قبيلة، نتسناو باش توصل النوبة ديالتنا نلقى فين نجلس ونتغداو وغنوريكم داكشي اللي خديت. اثمنه عندهم مناسبة صراحة. غناخذ واحد الانسلاطه ب l'avocat والمانغو، شوفوا شنو ناخذ، الكالامار ولا ناخذ الخامره ولا شي حاجة، ونتغداو شي حاجة هكا خفيفة صيفية بالزربه بالزربه باش نكمل ان شاء الله الدويره ديالتي في برشلونة. واخا برشلونة راه ما كتساليش. ها انتم المنيو ديالهم، كاينين عندهم حتى les pastes، انواع ديال الباستا، les croquettes بالبطاطا والفرماج، بيتزا، حوت مقلي. عندهم هنايا les vongole، i calamari، tutto quello che volete. ها انتم المهم ها انتم خديت l'insalata هنايا الثمن ديالها 7.55 اورو، وخديت ال gambas هادو ب l'aglio او مونادا، هادو دايرين 8.95 اورو، مونادا 2 اورو، وهذه كما قلت لكم 7.55 اورو. وبلاصه غزاله و calme ومبرده. Dolces. المهم حنايا راه لبسنا Bullshit. وغادي نخرجوا ان شاء الله، نمشيو نتعشاو وصافي. الصاحبة هي No كتلبس. way. كتسمعوا فيها كتهضر، بقى لا والو، غادي تمشي مع 3 ديال الليل اليوم، تمشي بحالها، عندها الخدمة في لندرا. ايوا هادشي هو اللي كاين، الحمد لله على كل حال. وفرحانه انني تلاقيتها وفرحانه انني تعرفت عليها والسفر الفائدة منه انك تكون صداقات وتعرف. المهم ها نتوما حنايا راه واجدين، ايوا غادي نتحركوا نمشيو نتعشاو ان شاء الله. ها هو ال trucco ديالي. Vamos, vamos, vamos. المهم حنايا راه واجدين، ها حنا لبسنا وقادينا. خديت معايا القميجه اللي غندير من الفوق الا جاني البرد. ايوا صافي، هي الصاحبة غاديه. Fai un ciao, guarda, ti vedono lì. Hola. يلا حنا غادي نتعشاو، bye bye. Ciao, ciao. شو نتعشاو يا اختي؟ انا راه جاني الجوع. Hai fame? Sì, anch'io. جانا الجوع، جانا الجوع. شو خصنا شي حاجه، واحد المطعم زوين تغديت فيه، داك اللي تغديت فيه اللي صورت لكم هو اللي غنمشيو نتعشاو فيه. ها انتوما هاكا. Qué guapa. Gracias. Muchas gracias. Okay. Va bene. Goodbye. Adios. يلا نمشيو نعسو، كيجمعوا في الدنيا بركه، راه مشاو الناس، مشاو. دابا نجيب شي ربحه من هنا. يلا خليكم، الله يعاونكم، سلام.